بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولعل نستأنف دروس أحكام اللعب والرياضة واللهو في الإسلام. ولعل في هذا الدرس نتكلم عن التحريش بين البهائم وبين الحيوانات، وحكم الإسلام في التحريش بين البهائم والحيوانات. يحرم ذلك، يحرم التحريش بين البهائم، وتحريش مأخوذ من الحرش وهو إغراؤك الإنسان والأسد ليقع في قرنه، ويقال حرش بينهم أفسد وأغرى بعضهم ببعض. وانظر لسان العرب للمنظور جيم 6 صفحة 279. فهذا هو التحريش في اللغة العربية، هو الإغراء والإفساد بين شيئين. والمقصود بتحريش بين البهائم الإغراء والتهييج بعضها على بعض، كما يفعل بين الجمال والثيران والديوك والخيول والكلاب وغيرها. وانظر النهاية في غريب الحديث ابن أثير جيم 1 صفحة 368. فهذا الآن عندنا التحريش هو الإغراء، والمقصود به الإغراء وتهييج بعضها على بعض. وأصبح الآن يعني التحريش على مستوى العالم ومستوى دول، ويصرف لذلك الأموال وبناء الملاعب وكثرة الجمهور والاختلاط الرجال والنساء والمفاسد يعني الكثيرة. وهذا بسبب السفة هؤلاء الناس، وأنهم يعني ما يعقلون شيئا حتى في دنياهم، وأن هؤلاء الناس في العالم يعني جهلوا أشياء كثيرة بسبب ابتعاد هؤلاء من الدين الإسلام، فوقعوا في هذه الجهالات والسفة. فترى خلق من الناس يجلسون على الكراسي وفي الملاعب ويرون التحريش بين البهائم، وهذا أندل أن هؤلاء والعياذ بالله ابتلوا باللهو واللعب المحرم. وبينا أن لابد أن يكون اللعب في الأشياء المباحة وفي حدود الشرع في الدروس التي سلفت. ففي الحقيقة يعني التحريش بين البهائم لا يجوز. وأصول الشريعة العامة تأمر بالعدل والرحمة وتنهى عن الظلم. والتحريش بين الحيوانات تعذيب لها وظلم، فيحرم تحريش بينها. وقد أجمع العلماء على هذا التحريم، على هذا التحريم. وانظر الآداب الشرعية لابن مفلح جيم 3 صفحة 342، وتكملة المجموع للمطيعي جيم 15 صفحة 141. فإذا التحريش بين البهائم لا يجوز. ولذلك ترى سفه العامة موجود في الدول الآن، يحرشون بين الثيران بين الجمال وبين الديوك وغير ذلك. فهذا التحريش محرم، والذي يفعل هذا الأمر يأثم بلا شك. ولا يجوز الذهاب إلى أماكن التحريش بين البهائم، فيحرم الذهاب إلى هذه الأماكن التي فيها التحريش بين الديوك أو بين الثيران أو الجمال أو غير ذلك. ولا يظن العبد أن هذا مباح أو أمر عادي، لا. وبينا كثيرا وقلنا كثيرا لابد على كل مسلم أن يتعلم أحكام دينه ويعرف الأشياء المحرمة والأشياء المباحة. فبسبب جهل الناس وانتشار هذا التحريش بين البهائم يظن العامة أن هذا أمر مباح ويجوز فعله ويجوز النظر إلى هذه الأشياء والذهاب إلى أماكن التحريش. ففي الحقيقة أن هذا تحريش محرم في الإسلام، لأن في تعذيب للحيوانات وظلم لها، والشارع نهى عن ذلك. فهل هؤلاء الآن العامة هؤلاء هل يستطيعون أن يحرشوا بين أولادهم يتضاربوا وهذا يجرح هذا؟ لا، بل تراهم إذا ضرب ولده
أنه أقام دنيا وأقعدها، ممكن يصل به إلى ضرب هذا الولد، وكذلك وقوع الخلاف والمخاصمة بين حتى العوائل. فكيف هذا الآن الذي لا يرضى على ولده أن يفعل فيه هذا التعذيب والضرب، فكيف يرضى تعذيب لهذه الحيوانات بعضها ببعض وإتعاب الحيوانات؟ وهذا من الظلم، وهذا يدل على أن هؤلاء الذين ينتسبون إلى دين ما يعرفون شيئا في دينهم، يفعلون أشياء ولا يسألون أهل العلم، يلعبون أشياء محرمة ولا يسألون أهل العلم، بل ممكن أن تقول له أن هذا حرام فلا يسمع لك. فهؤلاء في الحقيقة لهم عذاب شديد يوم القيامة، لأن لا يجوز يعني ظلم هذه الحيوانات، كما أن لا يجوز ضرب الإنسان وظلمه، كذلك لا يجوز ضرب الحيوان وظلمه. فلذلك كذلك ما يقع الآن في المناطق بين الصغار أو حتى الكبار في اللهو الصغير، فيحرشون بين الديوك وبين الحيوانات، مثلا بين الكلاب، وهذا يقع كذلك في الأحياء وفي القرى. فلا يجوز، لابد أن يبين لهؤلاء الصغار أن هذا الأمر لا يجوز، ونعلمهم أن هذا حرام، فلا يجوز لهم أن يحرشوا بين الكلاب وبين الديوك وغير ذلك، لابد أن يتعلموا. ولذلك ترى الآن الصغار يحرشون بين الديوك الباكستانية، وهذا لا يجوز، ولا يدري هذا الصغير أن هذا حرام، ولا الأب كذلك. الأب كذلك يشاهد هذه الأشياء وأن أمور طبيعية، وهذا الأب يأثم، تراه يصلي. فهؤلاء الناس وقعوا الآن في جهالات كثيرة، فلا بد من التنبيه عليها، تنبيه على هذه الأمور، وأن لا يجوز التحريش بين الحيوانات، وهذا بإجماع أهل العلم. وهذا الأمر يعني بينه طاووس رحمه الله تعالى بقوله: لا يحل لأحد أن يحرش بين فحلين ديكين فما فوقهما، أخرجه معمر الأزدي في جامعه وإسناده صحيح. وحرم الإمام أحمد رحمه الله تعالى التحريش بين البهائم في رواية ابن منصور، كما في الآداب الشرعية لابن مفلح جيب 3 صفحة 342. وقال المطيع في تكملة المجموع جيب 15 صفحة 141: وأما السبق بنطاح الكباش ونقار الديكة فهو أسفه أنواع السبق، وهو باطل لا يختلف أحد من أهل العلم في عدم جوازه. فبإجماع العلماء أن النطاح هذا بين كباش وبين كذلك الثيران، والتحريش بين الحمير، وكذلك بين ديكة والكلاب وغير ذلك لا يجوز. ولا يجوز لأي أحد من الحي إذا رأى صغار يحرشون بين الكلاب يجلسك هكذا ويشاهد كأن أمور طبيعية، أنت تأثم على هذا، لابد تنصحهم أن لا يفعلوا هذا الشيء، وأن هذا شيء محرم، وممكن أن تبلغ آباء هؤلاء أن هذا الفعل محرم، انهى ابنك عن ذلك وانهى نفسك عن ذلك، ما تجلس أن تنظر إلى هؤلاء أو الكلاب. وللأسف الآن صار هذا تحريش بين البهائم أمور عالمية وسبق كبير ينفق عليه الأموال ويوضع فيها جوائز وأشياء كثيرة، والناس يشاهدون الثيران. فهذا الأمر هؤلاء يجهلون أشياء كثيرة، ولا يجوز النظر إلى هذه الأمور في الهواتف ولا في التلفاز ولا في أي شيء من الأمور المرئية، ولأن هذا الشيء محرم، فأنت ما ترضى على نفسك ولا على أولادك إذا تحرش بهم أحد ويأذيهم. فهل تستطيع أن تنظر إلى هذا تحريش؟ لا. فكيف تنظر إلى هذه الحيوانات؟ فلا يجوز هذا. فلذلك لا بد على العبد أن يعرف هذه الأمور، ولا ترسل كذلك في تواصل المرئي والاجتماعي هذه التحريشات وانظروا إلى كذا وإلى كذا. فلذلك لا بد على المسلم أن يعرف هذه الأشياء وأنها محرمة، حتى في التلفاز، حتى في الهاتف، حتى في التواصل المرئي ما يجوز نهائيا، أن هذه الأشياء محرمة. ما عليك من هذا الجمهور السفيه الذين يرون هذه الأشياء، فإن هؤلاء وقعوا في أشياء محرمة. وأما حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن أن يحرش بين البهائم فهو حديث ضعيف لا يصح، أخرجه ابن الجعد في المسند وفي اختلاف واضطراب كثير، كما بين ذلك الترمذي في العلل الكبير، وكذلك ابن حاتم في العلل، وابن عدي في الكامل. فلذلك يعني هذه الأمور لابد أن نعرفها، لأن هذه الأمور منتشرة جدا، والناس يظنون
يظنون أن هذه أمور طبيعية في تحريش بين البهائم أو النظر إليها. فلا بد على المسلم أن يعرف يعني هذه الأحكام لكي لا ينظر إليها ويتساهل فيها. فكذلك الذين من بعده من الأجيال تكون أمور هذه طبيعية، أمور طبيعية فينظرون إليها ويحرشون بين البهائم. فلننظر في هذه الأمور ونبين للناس هذا الأمر. إذا عندنا التحريش بين البهائم والحيوانات لا يجوز، لا يجوز مطلقا. ولا يقول يعني المسلم ان هذا تسلية مثلا للصغار او كذا او كذا. فلننظر في هذا الامر. بعد ذلك عندنا حكم اللعب بالكلاب. فالصغار يلعبون بالكلاب ويربون الكلاب، وهذا الان منتشر على مستوى العالم والدول والمدن والقرى. وترى خاصة الصغار كذلك يعني يربون هذه الكلاب وهي موجودة في الأحياء. فلا بد أن نبين لهؤلاء الصغار أن هذا لا يجوز ويحرم اتخاذ هذه الكلاب، وخاصة وضعها في البيوت وإلى آخره. ولذلك الآن ترى الكفرة ابتلوا بهذه الأشياء المحرمة، هذا بسبب جهلهم. ثم بعد ذلك المسلمون هؤلاء بجهلهم اتخذوا كذلك الكلاب في الطرقات في الأماكن العامة وفي البيوت. واتخاذ الكلاب أمر محرم، أمر محرم. فيحرم اللعب بالكلاب للكبار والصغار. وقد وردت الأحاديث تنهى اتخاذ الكلب أن يتخذ في البيت أو الأماكن العامة أو تربيته أو إلى آخره، فلا يجوز ذلك. والدليل حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقتنى كلبا إلا كلب ماشية أو كلب صيد نقص من عمله كل يوم قيراط. أخرجه البخاري في صحيحه ومسلم في صحيحه. فالذي يقتني كلبا عنده بلا حاجة كحال الآن يعني في الناس في البيوت أو تربيتهم في طرقات أو ما شابه ذلك، فهؤلاء في الحقيقة ينقص من عملهم كل يوم قيراط، والقيراط كجبل أحد. فالأمر خطير جدا. فترى هذا الذي اقتنى الكلب في بيته يصلي ويصوم ويحج، لكن عنده كلب فعمله هذا ينقص في كل يوم قيراط من عمله الصالح. فالأمر خطير جدا، فلا بد من التنبيه على هذا. وبين النبي صلى الله عليه وسلم إلا كلب ماشية للحراسة أو صيد أو زراعة يحرس أو مثلا لكشف الجرائم أو المخدرات أو الأسلحة التي تتخذ للعساكر، فلا بأس بذلك، هذا للحاجة. أما غير ذلك ما يتخذ في البيوت واللهو واللعب بها والسير معها في الطرقات كما يفعل الكفرة، فهذا لا يجوز، فهذا لا يجوز. ولذلك الآن كثير من المسلمين يفعلون هذه الأشياء المحرمة مع الكلاب، يربون الكلاب في بيوتهم يمشون معها، فهذا لا يجوز. وترى هؤلاء يصلون، فهذا الحكم ما يعرفونه، وبالك بالأحكام الأخرى، فهذا أمر محرم. فإذا عندنا الأصل في اتخاذ الكلاب لا يجوز واللعب بها واللهو معها، إلا إذا كان كلب صيد أو زراعة أو ماشية للحراسة فلا بأس بذلك. أما غير ذلك فلا، لأن هذه الأمور ضرورة، لأن ذلك ضرورة. ويستخدم الكلب في هذا العصر في مجال اللعب، وهذا يحرم، هذا يحرم. وكذلك الآن اتخذوا يعني السباق بالكلاب على مستوى العالم والدول، وهذا لا يجوز، وله جمهور واختلاط الرجال والنساء وصرف الأموال وإلى آخره. فهذا السباق الكلاب لا يجوز، لا يجوز اقتناء الكلب إلا لسبب شرعي، إلا لسبب شرعي. وكذلك يحرم لعب الصغار في المدن والقرى بالكلاب وبتربيتها. وكذلك الأمر الآخر اللعب بالكلاب في السيرك، تعرفونه. فكلمة السيرك هذه من كلمة ذات أصل لاتيني تدل على شكل مستدير وبيضي، ولذلك الآن أصبح شيء عالمي، حتى المسلمين يذهبون إلى هذه الأماكن وهي محرمة. ترى الآن تقام هذه الحفلات السيرك في الخيام مستديرة وفي الحلبات المستديرة بناء على هذه كلمة سيرك، لأن تعني الاستدارة، فلذلك ما يفعلون هذا الشيء إلا في الخيامات مستديرة، وهي متخذة من الكفرة. ويأتون بالكلاب ويلعبون بالكلاب أمام الناس، والناس يتفرجون على ذلك. ترى أناس يصلون ويصومون يجلسون في
هذه الأماكن. هذه الأماكن الذهاب إليها محرمة، لأن لا يجوز اتخاذ الكلاب لا للعب ولا لأي شيء إلا ما كان ضرورة كصيد وماشية وغير ذلك. فالذهاب لأماكن هذه السرقة ما يجوز، ولا يجوز اتخاذ هذه الأمور، لأن المقصود بالسرقة هو ذلك المكان الذي تعرض فيه أمام الناس مشاهدات متنوعة يقصد بها الإمتاع والتسلية والإثارة. يأتون بالحيوانات البرية مدربة على الاتيان بعروض مشابهة لأفعال البشر، تراها تقف وتفعل أشياء كما يفعل البشر، ويتخذون حيوانات كثيرة، فلا يجوز اتخاذ هذه الحيوانات كالأسود والدببة وغير ذلك. فلا يجوز اتيان بهذه السبع وتدريبها واللهو بها، ما يجوز اللهو بالأسود والنمور والدببة وغير ذلك، ولا يجوز النظر إليها لا في تلفاز ولا الذهاب إليها إلى المخيمات ولا في الهواتف ولا غير ذلك. ولا بد ننبه يعني الأهالي والأولاد على كل هذه الأمور لأنها محرمة، فيعرضون هذه من الفيلة، حتى الفيلة يأتون بها والأسود والنمور والقرود والكلاب، ويصحب هذه الأمور الاختلاط الرجال والنساء والمعازف المحرمة والسحر وتعريض الناس للخطر. ولذلك خاصة الذين يلعبون أمام الناس في السر بالحيوانات، يعني أحيانا الأسود هؤلاء يهجمون على هذا المدرب يقتلونه، بل أحيانا على الجمهور كم شخص يموت وجريح وبلاوى تعرفونها، ولا يجوز. هذا يدل على أن اتخاذ هذه الحيوانات هكذا ما يجوز، لأن هي في نفسها خطيرة على الناس، فلا يجوز اتخاذ هذه الأمور. والله سبحانه وتعالى بحكمته ورحمته جعل الأمور يعني مفترسة هذه والسبع بعيدة عن الناس. الله جعلها وخلقها في الغابات بعيدة عن الناس لخطرها على هذا الإنسان وعلى الناس، ومع هذا ذهبوا إليها وأتوا بها إلى الديار وإلى الدول، وكم إنسان قتل، لأن أحيانا تهيج هذه السبع في السرقة وفي غير ذلك. فالله سبحانه وتعالى برحمته أبعدها عنكم، وضع في الغابات ما تصلون إليها أنتم، لكي لا تأتي إليكم وتقتلكم، لا، ذهبوا هؤلاء وأتوا بها إلى العالم كله. وكم يعني قتل هؤلاء السبع من الناس، فالله رحمكم وأبعدهم عنكم وأنتم تأتون بها. فهذا يدل أن هؤلاء سفهاء ما يعرفون شيء، ويظنون أنهم عباقرة ويعرفون في هذه الدنيا، والناس العامة في الداخل والخارج خلف هؤلاء، فيأتون لهم بهذه الحيوانات وهي السرقيات وما كيف، ويضيعون أوقاتهم، وهي كل أشياء محرمة. فعلى طالب العلم أن يعرف هذه الأحكام ولا ينجر إليها كالعامة ويبتعد عنها لأنها محرمة. وهؤلاء يأتون كذلك بحيوانات غير مأكول اللحم المعروفة كثيرة، يدربونها ويأتونها أمام الناس، ولا يدخلون بالأموال كذلك. فهؤلاء يصرفون أموالهم في الباطل، ما يجوز صرف الأموال في هذا الباطل. فلذلك لابد على الناس أن ينتبهوا في هذا الأمر. وانظر الموسوعة العربية العالمية جيم 13 صفحة 371. ولماذا هذه الأمور محرمة؟ لأن هذه الأمور في أصلها حرام ولا يجوز اقتناؤها، وبين أهل العلم وبإجماع العلماء، لأن حيوانات السر ينالها بسبب تسخيرها في عروض السر كثير من التعذيب والأذى كذلك، فيتأذون أصل الحيوانات، يأتونهم من الخارج وينقلونهم من مكان إلى مكان، يعذبونها ولا ينامون ليلا ونهار ويتأذون، فلا يجوز هذه الأمور. فلذلك يعني على المسلم أن ينتبه لهذا. والحاق الأذى بالحيوان دون قصد شرعي حرام. وأنظر أحكام غير مأكول اللحم من الحيوانات الماجد صفحة 286. وأما حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنها 3 لن يلد ملك ما دام فيها أبدا، واحد منها كلب أو جنابة أو صورة روح. وهذا الحديث أخرجه أحمد في المسند، وفيه عبد الله بن نجي حضرمي وهو ضعيف، وكذلك أبوه نجي الحضرمي مجهول. وانظر تهذيب الكمال للمزي جيم 16 صفحة 219، وكذلك جيم 29 صفحة 332. فإذا عندنا كذلك اللعب بالكلاب والحيوانات من الفيلة والأسود والنمور
وغير ذلك كذلك حرام لا يجوز. فبينا أن اللهو يكون في الأمور المباحة، وكذلك اللهو واللعب والرياضة كما بينا في الدروس التي سبقت تحت الشرع وبحدود الشرع، ويكون العبد دائما في هذه الأمور وسط، لا تفريط ولا إفراط، لكي لا يقع هذا المسلم في الأمور المحرمة فيأثم، لأن هذا الإثم وهذه السيئات يحاسب عليها يوم القيامة، فلا يجمع على نفسه محرمات وسيئات وآثام فيتفاجأ يوم القيامة فإذا سجله أكثره سيئات وميزانه كله سيئات، فهذا العبد خطر عظيم إذا كان كذلك، لأن يوضع الميزان للناس وتوضع حسناتهم وسيئاتهم، والوزن يومئذ الحق. هذا هو الحق. بعدين الوزن يبين فيه أهل النار وأهل الجنة، فلا يأتينا صوفي وتراثي سروري وخطبي وداعشي وجهمي واشعري يقول أنا على الحق وأنا الذي أقوم به كله حسنات وتطوع ودعوة وجهاد وإلى آخره. لا، فالميزان هذا هو الحق، يبين الشخص هل كان على حق أو على باطل. فلذلك لا تأتي يوم القيامة فإذا ميزانك والعياذ بالله كله سيئات وأكثر من الحسنات فتهلك، لأن المشكلة الآن الناس في غفلة شديدة، لا يشعرون بهذا الأمر بالسيئات، وأن هذه السيئات تجري عليهم وهي مكتوبة عليهم يحاسبون عليها، وأن وراءهم ميزان توزن الأعمال من السيئات للحسنات. أي شيء يكثر على الشخص هلك، إذا كانت سيئاته كثيرة هلك، وإذا كانت حسناته كثيرة راجحة على السيئات. هذا هو الفوز العظيم. فليكن المسلم كذلك ولا يتهاون بالمحرمات والمعاصي. في أناس يتهاونون في الشرك ويتهاونون في البدع، مشكلة كبيرة، والناس ما يشعرون، يفعلون المحرمات والمعاصي ولا يبالون، ما يدري أن هذا بيقف أمام الله سبحانه وتعالى وتوزن أعماله. فالأمر خطير جدا، فلينتبه المسلم يعني حتى في هذه الأمور، فعلى المسلم أن لا يحرش بين الحيوانات ولا ينظر إلى أهل التحريش ولا يعتبرهم شيئا ويحذر منهم، وإنما يفعل هؤلاء الناس في العالم وفي دول كله لا يجوز، أو بين الصبيان في الأحياء أو غير ذلك كله لا يجوز ومحرم. في أي سؤال؟ يعني هذا بينا بالنسبة لهذه الحدائق العامة التي تكون في اللهو، فهذه لا بأس بها، فيعني ما يلحقها من الضرر ولا غير ذلك. نحن نتكلم عن الأضرار، لأن بالتحريش وهذه الأمور تضر بالحيوانات كما هو يعني ظاهر. فأما هذه الحدائق العامة فلا بأس بها للصغار وغير ذلك ومعرفة الحيوانات وإلى آخره، وهذا تكلمنا عنه بتفصيل في الدروس التي سلفت. والآن يعني تكلمنا بالنسبة لتربية هذه الكلاب، ويأخذها كهواية كما يقولون ويزعمون. فالكلاب يهواها الناس ويلعبون بها ويضعونها للحراسة في البيوت ويربونها، لا يجوز. وهذا الشخص ينقص من عمله كل يوم قراط، والقراط هذا كجبل أحد فيذهب عليه أجره، فلا يجوز. حتى لو يعني أحيانا يأتي الابن ويضع كلبا في بيت الأب لا يترك الأب ويقول أن نصحت وإلى آخره، لا، هذا بيتك لابد من إخراجه، أنت أب لابد من إخراجه. ولا بأس استدعاء على هذا الابن الشرطة لكي يأتون ويخرجون هذا الكلب أو يقتلونه. وخاصة الآن بتربية الكلاب في الأحياء هذا يعني يجعل على الناس خطر، ومن الكلاب خاصة يعني يلحقون الصغار ينهشون يعضون الصغار، وهذا خطر. فلا بد من يعني الإبلاغ عنهم لقتل هذه الكلاب وإلا تزداد، وهي خطر على الناس خاصة على الصغار خاصة بالليل، لأن هؤلاء الصغار يربون الكلاب هذه في الدفنات هذه الآن وهي تنتشر، فلا يجوز. ولذلك يعني كان الشرطة في القديم يقتلون هذه الكلاب أنها في خطر، كذلك فيها أمراض وبلاوى. فلننتبه لهذا الأمر، ما في شيء هواية وتربية وتسلية، تسلف الأمور المباحة
للمباحة فقط. نعم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نعم. لا يعني الكلاب الآن ما دام ما في شيء ضرورة ولا حاجة فلا يجوز تربية الكلاب، حتى لو في مكان الكلاب أو يخصص لهم أماكن تربى فيها ما يجوز نهائيا، لأن هذه الكلاب اختناق الكلاب وهي كذلك نجسة، هي نجسة مطلقا، فلا يجوز إلا لوضعها مثلا للصيد للماشية، يعني للحراسة ماشية. هذا الذي جوزه النبي صلى الله عليه وسلم.